السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة ديلة أمل. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله فيديو جديد غادي نشارك معكم لاطاغت بكريمة الحامض. كتجي لذيذة بزاف ورائعة ومنعشة في هذا الجو هذا. غادي نحضر منهم حتى لي طاغت صغيورين بحال هكا ميني طاغت، كيجيو حتى هما متيولين ولذاذ. نبقاو معايا ان شاء الله نشوف المقادير وطريقة التحضير. بالنسبه للمقادير فكنحتاج 300 غرام ديال الدقيق الابيض، ما يعادل 2 كيسان اونص ديال العنبه. من الاحسن يكون الدقيق الممتاز. عندي قبيصه ديال الملح، عندي بيضه كامله، وعندي 150 غرام عفوا ديال الزبده تكون لينه بحراره المطبخ، وعندي معلقه كبيره ديال السكر سنيده، وعندي القليل من لاغوم ديال الحامض. يمكن لكم تعوضوه فاني وحده. بالنسبه للزبده فكان ناخذ نص الكميه، دائما كتكون نص الكميه ديال الدقيق. صافي كناخذ هذيك الملح اللي عندي قبيصه ومع المعلقه كبيره ديال السكر سنيده وهذيك الزبده، كنوضعهم هاد المكونات على الطحين وكنحاول انني نبسبسها حتى كنتحصل على هاد الخليط كيولي بحال هكا. من بعد كنضيف القليل من لاغوم ديال الحامض كيف ما كتشوفوا، وكنضيف هذيك البيضه كامله وكنحاول انني نلم العجين فقط، يعني ما ندلكوش باش ما يفسدش لي العجين، وفاش نحطو في الفران يتقلص لي الحجم ديالو. يعني غير كنلمو بهذه الطريقه هذه. فهذيك البيضه كتكون كافيه باش كتجمع لي العجين حتى كنتحصل عليه هكا. صافي من بعد ما كنجمعو كنحطوه في بلاستيك غذائي وكنوضعوه في الثلاجه تقريبا واحد نص ساعه، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا كريمه ديال الحامض. كنحتاج فيها 2 معالق كبار ديال لا كريم باتيسير، يمكن لكم تعوضوها بالنشا او مايزينا. وعندي 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، وعندي 2 كيسان عفوا ديال الحليب، وعندي نص كاس ديال عصير الحامض، وعندي شويه ديال لاغوم ديال الحامض. يمكن لكم تعوضوها حتى هي بقشور ديال الحامض. فكناخذ كاسرول كنوضع فيه هذاك السكر سنيده ومستحضر الكريم باتيسير، وكنوضع هذاك نص كاس ديال عصير الحامض، وكنوضع 2 كيسان ديال الحليب. كنخلط هذوك المكونات وكنضيف القليل من لاغوم، غير القليل فقط، فيمكن لكم تعوضوا كيف ما قلت بقشور ديال الحامض. صافي وكنخلط هذوك المكونات مزيان حتى كينسجموا، وكنوضعهم على النار وكنخليها كنبقى نحرك مع التحريك حتى كيعقد ليا. انا غادي نخليها غير هكا. من بعد ما وجدتها غادي نمشي نقاد العجين، حتى غادي نقاد العجين ونوضعوه في الفران. عاد ديك الساعات نحط الكريمه فوق النار. صافي كناخذ العجين كيف ما كتشوفوا، كناخذ مول بحال هكا يكون عندكم رقيق، يعني ديال لي طاغط. و كاين لي الا كان عندك ديال الزاج استعمليه حتى هو. صافي كنبقى كناخذ هذيك العجين وكنسرحها على المول كامل، وكنحاول انها باش تولي عندي بنفس الحجم، يعني ما تكونش جهه غليظه وجهه رقيقه. وصافي كنقطع داك الحواشي اللي كيكونوا زايدين، وكنحاول انني نقادها مزيان بهذه الطريقه. يعني الا بانت لي شي جهه غليظه نحاول انني نقادها. ما تحاولوش يعني ما ترقوهاش بزاف وما تخليوهاش غليظه بزاف عاوتاني. صافي انا من بعد ما تقادت ليا هذيك العجين اللي شرط ليا غادي نقاد به لي طاغط اللي صغيورين في هذوك لي مول الصغار. صافي كنبقى مستمره بنفس الطريقه كيف ما درت في يعني في الطاغط الاولى، يعني كنقادها بنفس الطريقه. غنبقى مستمره حتى نسالي الكميه كلها اللي عندي، وغادا ناخذ فرشيط وغادا نبيكيو هذيك العجين كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه مزيان. من بعد ما نحاولوا اننا حتى الجناب حتى هما يعني ما نخليوهمش باش ما يتنفخوش لينا في الفران.
صافي من بعد ما دخلتهم الفران يكونوا عفوا نديرهم العافيه مهيله باش ياخذوا لي حقهم في الطياب، يعني ما يجيوش تحرق ليا العجين من التحت ويبقى ليا من الفوق ما طيبش. كيف ما كتشوفوا كتاخذ لي داك اللون الذهبي، كيجيو على هذا الشكل هكذا وكتجيه هشيشه ما كتجيش قاصحه. صافي من بعد ما طاب ليا العجين غادا نمشي نحيد الكريمه من فوق البوطه، راها كتكون واجده. وغادا ناخذ هذيك لاباط وغادا نوضعها في صحن التقديم اللي غادا نقدم فيه. من بعد كنجيب هذيك لا كريم كتكون وجدات معايا كيف ما كتشوفوا، كيكون القوام ديالها على هذه الطريقه. كنضيف عليها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده وكنحاول انني نمزج هذيك الزبده مع الكريمه حتى كتذوب مزيان. صافي من بعد كنفرغها على لاباط بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. و يعني ما كنحاول انني نوزع ديك الكريمه حتى كتولي طبقه متساويه، ما تكونش جهه عامره وجهه خاويه. بالنسبه انا ما نعمرش بزاف باش ما تسيحليش من الجناب كيف ما كتشوفوا. صافي كتبقى لي ديك الكريمه اللي شاطت لي كنعمر بها هذوك لي طاغ صغيورين بهذه الطريقه بمعلقه وكنحطهم في الثلاجه حتى كيبردوا ونتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال لي طارت اللي وجدت معكم اليوم. كيف ما كتشوفوا كان فيديو بسيط بزاف وساهلين دغيا كيوجدوا كيكون الشكل ديالهم على هذا الشكل هذا. طريقه التزيين فكتبقى اختياريه، يعني يمكن لكم تزينوهم بلي فخوي ولا تزينوهم بشويه ديال الحامض كيف ما درت انا اولا الشوكولا من الفوق، يعني كيبقى التزيين على حسب الرغبه وحسب الذوق. كنتمنى يعجبكم لا فيديو ديال اليوم ويكون خفيف على قلوبكم، وما تنساوش الى عجبكم لا فيديو دعموني بلي لايك ديالكم وبالتعاليق كيف ديما. كنشكر الناس كاملين اللي كيتابعوني وكيخليو لي التعاليق الزوينين، شكرا لكم بزاف وعلى الدعم ديالكم. ما بقى لي غير نودعكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير.